بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. أهلا بكم يا حبايبي في قناتي حياتك سهلة وبسيطة. لو أول مرة بقى بتشوفيني حطي لي كده لايك وشير وسبسكرايب واشتراك بقى في القناة وفعلي الجرس كده عشان يوصلك كل جديد بإذن الله مني. أنا النهاردة عاملة فيديو مختلف، أول مرة أعمله، بس إن شاء الله مش هتكون آخر مرة عشان نبدأ كده نوفر بقى، والظروف الصعبة بقى والدروس والمصاريف بتاعت دروس ولادنا كده والمدارس بقى داخلة، وكل سنة وانتم طيبين، ولازم طبعا نوفر كده وندبر. النهاردة انا معايا فيديو التوفير، معايا دولت 250 جنيه زي بقى ما انتم شايفين كده يا حبايبي. ال250 جنيه دولت احنا هنعمل بيهم ايه؟ احنا دولت يكفونا لأسرة متوسطة مكونة من 4 أفراد 5 أفراد على حسب سن الأطفال يعني ايه، على حسب طبعا الإمكانيات يعني اللي موجودة عندك. بس ال250 جنيه دول إن شاء الله هنعمل بيهم أحلى حاجة، هنعمل أكل يكفينا طول الأسبوع، فطار وغدا وعشاء والحلو كمان، وممكن كمان ندبر فاكهة منهم على حسب يعني ايه الكميات اللي هنجيبها. بس ان شاء الله الكميات جميلة جدا، وهوريها لكم كل حاجة قدامكم وعلى عينك يا تاجر زي ما بيقولوا، كله محسوب بالورقة والقلم، كله مكتوب في الأجندة ديت. تعالوا بقى كده نسمي الله. بصوا بقى يا حبايبي، تعالوا معانا، انا هوريكم الاول الحاجة اللي انا جبتها، طلبات السوق اللي انا جبتها كلها. تعالوا كده بقى شوفوها، طلبات السوق كلها اهي. اول حاجة بقى جبتها كده، جبت مكرونة وجبت عدس وجبت فول مدشوش وفول فول كده اللي هو بتاع التدميس ده، وجبت شعرية وجبت كيلو دقيق. طبعا ده البانيه والفرخة انا مطلعاهم من التلاجة. جبت برضو طماطم، الطماطم 2 ب5 جميلة زي ما انتوا شايفين يا حبايبي، كل حاجة قدامكم. انا بوريكم برضو كل حاجة كده. السمك بقى جميل جدا والله. جبت برضو الخضار، بتنجان رومي وبتنجان عروس وفلفل. ودي الرز الحمد لله والشكر لله متوفر عندي. يعني دي الفرخة انا بطلعها لكم بس وزنته برضو. والسمك جميل جدا ب20 النهاردة، جميل، وفي اقل على فكرة، في ب18 وفي ب15. تعالوا بقى ندخل على الاسعار زي ما قلت لكم. خلاص يا حبايبي كده، بعد ما وريتكم بقى طلبات السوق اللي انا جبتها كلها، تعالوا بقى نحسب الحاجة اللي احنا جبناها. النهاردة الفراخ كانت ب25. الفرخة اللي انا وريتها لكم دي انا مطلعاها طبعا من التلاجة زي ما قلت لكم، عشان بس يبقى كل حاجة قدامكم. الحمد لله كان الخير موجود عندي يعني، فانا قلت إيه يعني ايه اطلع برضو الحاجة عشان يبقى كل حاجة كده قدامكم. الفرخة ديت كانت 2 كيلو الا 100 جرام، فانا قلت حسبتها لقيتها ب46 او ب47. يعني انا سألت على الفراخ 46. ده سمك، السمك كان ب20 النهاردة، كبير وجميل زي ما انتوا شفتوه. ده ب30. 25 نص بانيه، انا سألت على البانيه لقيته ب50. وفي ناس بتبيعه ب55 وفي ب60 على حسب المنطقة اللي انت موجودة فيها. وده ربع لحمة ب20 اللي هنعمل منه كفتة الرز. هوريكم كل سفرات الأكل بإذن الله. معانا ده 15 جنيه بيض. هنعمل يوم نعمل مع الكشري كده وندحرج بيض في السمنة بقى كده، ونعمل بطاطس وسلطة بلدي وبتنجان مخلل بقى كده. وهيفضل برضو معانا بيض على حسب طبعا عدد الأسرة. دولت ب15 جنيه. جبت 11 بيضة تقريبا، أيوة 11 تقريبا. بس طبعا أنا كنت جايباه يعني بره، أنا حسبتهم كده. الباقي بقى هيفضل مثلا 3 بيضات ولا حاجة. ممكن نعمل بقى صينية عجة كده في اليوم اللي هو فيه الأكل الشعبي. 25 جنيه رز، 4 كيلو رز على حسب برضو ما هو موجود. في ناس بتبيعه ب5 ونص وفي ب6 وفي ب7. طبعا أسعار ربنا يا رب يعني يرخيها كده من عنده وينزل الأسعار شوية، اللهم أمين. طبعا يكفوا طول الاسبوع، لان هنعمل يوم مكرونه، هنعمل يوم رز بشعريه، هنعمل يوم بعيش. طبعا كلنا عندنا بطايق التموين برضو، وعندنا الخير في بيوتنا الحمد لله. انا كل حاجه حاسباها، بس طبعا مانيش حاسبه سكر، مانيش حاسبه زيت، مانيش حاسبه العيش برضو. لكن الرز عشان طبعا في ناس كتير بتشتريه فانا حاسباه معاهم. 10 جنيه كيلو مكرونه زي ما انتوا شفتوا. وجبت برضو ربع شعريه يتعمل كده مع رز بشعريه. 7 جنيه كيلو دقيق. 5 جنيه عدس. 11 جنيه جبت نص فول، الفول التدميس ده عشان طبعا الفطار. والفول المدشش برضو نعمل طعمية للفطار للعشاء. جبت لفة جلاش ب5 جنيه. 6 جنيه جبت نص كيلو عسل اسود.
جبت طماطم ب5 2 كيلو. جبت ب20 جنيه بطاطس. البطاطس كانت ب5 النهارده، وفي ناس بتبيعها ب6، يعني الله المستعان. جبت بقى ب5 جنيه بتنجان. البتنجان رخيص، ال2 كيلو ب5. جبت كيلو رومي وكيلو من العروس ده عشان نعمله بقى مخلل. برضو ما نسيتش طبعا اللي كان متوفر معايا 10 جنيه بس، قلت اجيب بقى باقيها عنب. جبت كيلو وربع كده عنب، في ناس بتبيعه بقى ب10. هاتي اي حاجة، طبعا الفاكهة ديت على حسب المتوفر، بس انا قلت ايه تبقى من ضمن الميزانية. وفاضل بقى 5 جنيه كده، خليتها خضرة على طبعا لكفتة الرز والعجة برضو. وملوخية كده، ربطة الملوخية ب2 جنيه جميلة جدا، والأربعة ب5 كمان. كل ده لقيته 240 جنيه. فاضل 10 جنيه، جبت نص كيلو جبنة قريش، بس أنا معلش ما كانتش ايه متصورة بقى معاكم. كده خلاص، دي الطلبات اللي احنا جبناها كلها. تعالوا بقى كده بينا ندخل بقى كده زي ما انا قلت. ده المنيو الاسبوع بحاله. السبت عملنا سمك ورز بقى، وتعملي مشوي تعملي مقلي زي ما انت عايزه. الحد عملنا بكيلو الدقيق وجبنا عسل اسود. عملنا فطير 3 فطاير كده كبار بالكيلو الدقيق، هيكفوكي انت ولادك باذن الله. عملنا الاتنين بانيه ومكرونه. عملنا التلات عملنا كفتة الرز ومعاها طبعا شوية رز. عملنا الأربع مسقعة وعجة كده، وقلينا بطاطس. طبعا ال4 كيلو بطاطس بال20 مش هنستخدمهم كلهم. نحمر بطاطس كده مثلا مع بانيه. هنعمل مع المسقعة كده نحمر بطاطس برضو، شوية بطاطس كده مع الكشري، فهيكفونا ان شاء الله. ولو هيفضل كمان نحط الافطار اللي عايز كده للعشاء. عملنا طبعا بعد كده الخميس عملنا الفرخة ومعاها ملوخية. ممكن عندك سفرتين هوريهم لك دلوقتي، ممكن تعمليها مع شوية خضار لو عندك بسلة متفرزة. ما عندكيش شوية ملوخية كده، ممكن الجمعة كشري بقى وبيض. وتعالوا بقى كده اوريكم شكل ال7 سفر جمال جدا جدا والله، ويفتحوا النفس وبكمية وفيرة تكفي اكتر من 4 5 افراد كمان. وكله بنفس الكميات اللي انا اشتريتها وبنفس الاسعار، والله والله ما زودت اي حاجة. يلا يا حبايبي تعالوا بقى كده اوريكم شكل السفرة. دي اول سفرة يا بنات، قلنا عليها سمك مشوي ورز وسلطة بلدي ومخلل كده وسلطة بابا غنوج. ممكن بقى تعمليها مقلي مشوي زي ما انت عايزة. تاني حاجة معانا الفطير اللي انا كنت عاملاه جميل جدا. 3 فطاير هيكفوكي مع شوية عسل وجبنة قديمة بقى. تالت حاجة المكرونة والبانيه. ممكن تعملي البانيه كفتة وشوية شيبسي كده، ممكن يعني تغيري زي ما انت عايزة، مش لازم تتقيدي باللي انا عاملاه. بعد كده عملنا كفتة الرز. ممكن تعمليها بالطريقة اللي انا عاملاها دي جميلة جدا. ممكن تخليها صوابع زي ما انت عايزة، شوية رز بقى معاها. الاكل الشعبي بقى ده يا حبيبتي انتي ابدعي بقى فيه، تعملي مسقعة ملوخية عجة بطاطس اللي انتي عايزاه، شوية بامية عندك زي ما انتي عايزة اعملي. بعد كده تعملي بقى الفرخة دي على بعضها كده مع شوية بسلة. ممكن تعمليها فرخة برضو مع رز بشعرية وملوخية زي ما انت شايفة كده، وتقطعي الفراخ زي ما انت عايزة. اخر بقى حاجة الكشري الاسكندراني، ودي بقى حابة اكل على قلبي والله، مش هتكلم عنها خالص. خلاص يا حبايبي كده الفيديو خلص. لو عجبك ما تنسينيش في اللايك، ولحد ما اشوفكم هتوحشوني، والسلام عليكم ورحمة الله.